كام مرة دخلتِ في علاقة أو أنت دخلت في علاقة والعلاقة دي كانت مؤذية جدًا ليك، وبعد ما خلاص ربنا بقى أنقذك من هذه العلاقة وقدرت تكتشفها وبعدت عنها، رُحت لعلاقات تانية لقيتها بنفس الطريقة وبنفس الشخصية، ممكن الشكل يكون متغيّر، الأسامي مختلفة، ولكن الشخصية هي، وجالك منها الإيذاء بنفس الطريقة، لدرجة إن أنتِ تقولي لنفسِك هو أنا بادوّر عليهم، هو أنا بانقّيهم عشان أجيبهم؟ الحقيقة الكلام ده صحيح بنسبة كبيرة جدًا، لإن علماء النفس بيقولوا إن في attachment style لكل واحد فينا، يعني أسلوب التعلُّق بالآخرين، كل واحد فينا عنده attachment style ده اللي بيخلّيك تختار الناس تفضل تختارهم هم نفس الناس اللي أنت متعوّد شكل الattachment style ده يكون معاهم. الattachment style ده اتكوّن من وإحنا أطفال صغيّرين. فالattachment style اللي أنت اتعوّدت عليه بالشكل ده، بتجذب ليك الناس اللي يتوافقوا مع هذا الattachment style وكمان تتعامل معاهم وفقًا للattachment style وبالتالي تحصل على نفس النتيجة، هي نفس الدايرة لإن أنت بتدور في نفس الحلقة، تختار نفس الأشخاص تتعامل معاهم بنفس الطريقة. علماء النفس بيقولوا إن أنت لمّا تيجي تدخل في علاقة خصوصًا العلاقات القريبة أوي زي العلاقات العاطفية أو الصداقات أو الناس اللي في الدايرة المقربة لينا، أنت ما بتبقاش أنت، يعني ما بتبقاش شخصيتك، لأ بتتغيّر، بتدخل في العلاقة دي بناءً على الوعي اللي اتكوّن عندك من وأنت طفل صغير، فإحنا في العلاقات المهمة أوي دي ما بندوّرش على الhealthy relationships مش بندوّر على العلاقات الصحية، أنت بتدوّر على العلاقات الcomfortable العلاقات المريحة اللي أنت اتعودت عليها، أنت اتعودت تتعامل بالشكل ده من وأنت صغير، وبالتالي هتدوّر على الشخص اللي يعاملك بنفس الطريقة دي، وأنت تعامله بنفس الطريقة دي، وأكيد النتيجة هتكون واحدة مهما اتغيّرت الأسامي والأشكال، هم نفس الناس بنفس شخصياتهم اللي أنت دايمًا بتجذبهم ليك. علماء النفس قالوا لنا إن في 4 attachment styles هنتكلم عنهم في الفيديو ده. الattachment styles ديًّا اتكوّنت في الطفولة سنة 1960 و70 العلماء زي بابي كده العلماء الكبار بتوع الattachment style عملوها عرفوا الattachment style دي لمّا كانوا بيعملوا اختبارات على الأطفال ويشوفوا الأطفال إزاي علاقتهم بتتكوّن بالcare givers بتوعهم زي الأب والأم أو الجد، الناس اللي هم عايشين معاهم وبيهتموا بيهم. العلاقة دي لمّا بتتكوّن من الصغر بتأثّر على حياتك فيما بعد، وبتأثّر على علاقاتك العاطفية والزوجية والصداقات والحاجات دي كلّها. الحلو بقى في الموضوع إن الattachment style دي ممكن يتغيّر، ما هواش حاجة يعني set in stone، أنت ممكن تغيّر الattachment style لمّا وعيك ي يع د يعلى عن نَفْسك، فلمّا أفهم نَفْسي بافكّر إزاي وأعرف أنا ليه باتصرّف كده، والتصرفات دي إيه المشاعر اللي بتخلّيني أتصرّف بالطريقة دي، فبالتالي هاغيّر طريقة تفكيري مع الآخرين، هاغيّر طريقة ارتباطي بالآخرين، وطبعًا أغيّر النتيجة اللي بتحصل لي إن أنا مش هاتأذي بقى تاني، أو إن أنا أدخل في علاقات غير مُرضية لإن أنا عرفت نَفْسي، فهمت نَفْسي. فالattachment style ده حاجة ممكن تتغيّر اتكوّنت في الطفولة، وكأنهم بيقولوا لنا أهو سبب جديد أو زيادة علشان تلوم باباك ومامتك على اللي أنت فيه النهارده، لكن ممكن كل حاجة تتغيّر. تعالوا بقى أشرح لكم إيه ال4 attachment style في الفيديو ده، والفيديو اللي بعد كده هاكلمكم إيه الطريقة اللي اتعاملت بيها وأنت طفل خلّتك تبقى بالشكل ده لمّا كبرت، عشان تعرف إزاي تربّي أولادك عشان يطلعوا علاقاتهم سليمة في المستقبل. ال4 بقى علاقات دي، واحدة منهم secure وال3 insecure. secure يعني علاقة مطمئنة، شخصية مطمئنة بتعرف إزاي تتعامل مع الآخرين، وال3 التانيين هم الinsecure اللي فيهم بقى المشاكل. الناس الsecure دول بيقولوا تقريبًا من 40 ل50% من الpopulation اللي عملوا عليهم الدراسات دي كانوا الsecure. الناس الsecure دول وهم أطفال صغيرين الcare givers بتوعهم الأب أو الأم أو الشخص اللي كان بيهتم بيهم كان بيدّيهم الرعاية الكافية، وبيدّيهم الحُب والاهتمام والرعاية ويلبّي احتياجاتهم الأساسية، وبالتالي طلعوا عندهم نظرة للعالم إيجابية. فالشخص ده بيبقى مطمئن لنَفْسه، فبيقول أنا شخصية كويسة، عنده اطمئنان مع نَفْسه واطمئنان للعالم اللي حواليه، بيقول إن العالم اللي حواليّا مكان آمن والأشخاص اللي حواليّا آمنين. الشخص ده الsecure ده لمّا يدخل في علاقة، بتبقى العلاقة آمنة جدًا، هو واثق من نفسه، يقدر مع نفسه وهو قاعد لوحده يقدر يسعد نفسه، يقدر يلبّي احتياجاته، لمّا يكون متضايق يعرف إزاي إن هو يريّح نفسه وإن هو يregulate الfeelings بتاعته مشاعره، وفي نفس الوقت يعرف إزاي يدّي الحب والاهتمام للآخرين، ما بيرميش بكل يعني احتياجاته على الطرف الآخر، هو secure إن هو يقدر
انه يكون يدي لنفسه احتياجاته، وفي نفس الوقت يقدر كمان يتقبل من الاخرين الحب، فهو يدي الحب وياخد الحب بمنتهى السهوله والامان. يقدر يعبر عن احتياجاته، انا عايزك تعمل لي كذا وكذا وكذا. وفي نفس الوقت لما الطرف الاخر يطلب منه حب او اهتمام، يقدر ان هو يديها له، ويكون العلاقه فيها اخذ وعطاء من الحب والمشاعر والتعلق والاهتمام والكلام ده كله. الطرف ده، الانسان السكيور ده، يقدر يقعد مع نفسه زي ما قلت لكم، ما بيخافش من الوحده، ما بيخافش انه يكون لوحده، يعرف يتعامل مع الوحده كويس. وفي نفس الوقت يقدر يتعامل مع ان الطرف الثاني عايز ياخد مساحه. يعني مثلا لو واحده سكيور وجوزها قال لها انا محتاج كام يوم كده ابقى في يوم لوحدي، هي فاهمه. هي مش هتقول بقى يا خبر ده هيجري مني، ده حب عليا واحده تانية، ده معناها انه كرهني. ابدا، هي فاهمه، مدركه ان هو محتاج السبيس بتاعته، فهتديها له بمنتهى الحب والاحترام. وفي نفس الوقت هي كمان لما تكون محتاجه تكون مع نفسها، بتبقى تقدر تعبر عن ده. فهي علاقه صحيه لاقصى درجه. يعني هي عايشة في علاقة مطمئنة، في سكينة وفي ود وفي رحمة وفي هات وخد. فالعلاقة دي بتبقى علاقة ازاي ان الطرف الثاني، انا يعني العلاقة مع الطرف الاخر مش مبنية على الاحتياج، لكن مبنية على الإرادة. يعني هي إرادة حرة إن أنا أكون مع الطرف الآخر، والطرف الآخر إرادة حرة إنه يكون معايا. فانا اريد وهو يريد ونحن نريد، فتبقى العلاقه ايه، كويسه. ده الطرف السكيور، اللي هو الناس الممله بقى، لو ما عندهمش مشاكل، لازم ما عندهمش مشاكل. تعالوا بقى نتكلم عن الثلاث اطراف التانيين اللي عندهم مشاكل، اللي بنسميهم الانسكيور، غير مطمئن. اول نوع منهم اللي هو الانكشس، القلق. النوع القلق ده اللي هو طفل صغير ما كانتش بتلبى احتياجاته بشكل يعني متكرر، او بشكل كونسيستنت يعني. فكان علشان ياخد الاهتمام والحب والرعاية من أهله، كان لازم يحاول بطرق مختلفة. مرة يعيط فيهتموا بيه، مرة يعمل نفسه عيان فيهتموا بيه، مرة يبقى دمه خفيف وكيوت وبيعمل حاجات وده فيهتموا بيه، مرة يثرق تانترم ويكسر فيهتموا بيه. ما كانش بيحصل على الاهتمام بشكل طبيعي، لا كان لازم يجهد، يعني يجاهد علشان يوصلوا له ويهتموا بيه. الشخصية دي لما بتكبر بتبقى عندها نفس الطريقة دي في التفكير مع الآخرين. فبيجي يقول إيه I am not okay and you are okay. يعني هو الشخص ده اللي هو الانكشس القلق ده ما بيبقاش عارف يعيش لوحده، بيبقى خايف دايما من الوحدة، وشايف ان هو لو عاش لوحده هينهار، مش هيقدر يبقى سعيد، ولا يقدر يعتمد يعني يعتمد على نفسه في اي حاجة. ما يقدرش يعيش مع نفسه لوحده، لازم يكون في علاقة دائمة مع الطرف الآخر. والطرف الآخر هو اللي قادر على إنه يسعدني ويديني الحب والاهتمام والرعاية ويلبي احتياجاتي، وبالتالي ما أقدرش أعيش من غيره. بيفكروا بالطريقة دي الناس الانكشس. فلما يجي يدخل في علاقة، يسرع جدا في العلاقة دي، بسرعة بسرعة بسرعة، عايز يخش في العلاقة، لأن هو عايز يمسك في حد، الحد ده يلبي له احتياجاته النفسية والعاطفية والإنسانية والكلام ده كله. فلما يدخل في العلاقة دي وبسرعة، ويبين بقى حب شديد ورغبة شديدة في إنه يكون مع الطرف التاني، وبعد ما العلاقة بقى تدخل مع بعض كده، يبتدي بقى إيه، يحط كل احتياجاته على الطرف التاني. فيطلب منه السعادة والحب والاهتمام والرعاية وكده. ولو الطرف التاني ما قدرش يلبي كل الاحتياجات دي، ينهار. ينهار ازاي؟ لو انا مش سعيده يبقى انت السبب، لو انا مكتئبه يبقى انت السبب، لو انا صحيت من النوم وحسيت ان مزاجي متعكر يبقى انت السبب. فدايما حاطه اللوم كله والعبء كله على الطرف التاني، وبالتالي بتبقى علاقه مرهقه لاقصى درجه. الشخص ده اللي عايز يجذب انتباه الطرف التاني ويفضل موجود معاه في العلاقه، بيعمل اقصى ما في وسعه انه يجذب انتباه الطرف التاني. فيبتدي الاول بالحب والحنيه والهدايا والكلام اللطيف، ويعمل اقصى ما عنده عشان يجذب انتباه الطرف الاخر. فلما الطرف الاخر يعني هيبادله الحب والاهتمام وكل حاجه، ولكن الطرف اللي هو الانكشس القلق ده دايما بيبقى عايز اكتر، مهما الطرف التاني يديله مش كفايه، انا عايز عايز اكتر. فلما يحس ان هو يعني ان الطرف التاني ما ادالوش اللي هو في دماغه هو، فيبتدي بقى ايه، يجذب انتباهه تاني عن طريق الخناق مثلا. يعمل خناقه كبيره ويكسر الدنيا ويعمل مشكله. طب ليه بيعمل كده؟ علشان اجذب انتباه الطرف التاني ويفضل متعلق بيا ويفضل يبص لي ويديني الاهتمام. صحيح هو اهتمام نيجاتيف، ولكن اهتمام. لو ما نفعش بقى موضوع الخناق، طب اخش بقى ايه في ان انا اهددك بقى،
أنا هاسيبك وأمشي وأنا مش عايزاك وأنا هارمي عليكِ يمين الطلاق وأنا هاطلّقِك وهارميكِ وبتاع، فيهدِّد الطرف التاني إنه هيمشي، هو مش عايز الطرف التاني يمشي، هو مش بيقول له امشي ومش مش هيمشي، بس دي وسيلة من وسائل الضغط على الطرف التاني عشان تدّيني اللي أنا عايزه منّك من الحب والاهتمام والرعاية والكلام ده كلّه. أو إنه يدخل في علاقة أخرى، أو مثلًا يثير غيرة الطرف التاني، أنا عايزة أخلّيه يغير أو هي عايزاها أخلّيها تغير، فابتدي أغازل حد تاني في وجودها، فتبتدي تقلق، إيه ده هيسيبني، ده هيبُص لحد تاني غيري، فتفضل العلاقة كده فيها حالة إيه، توتر كده على طول وقلق وخوف، لإن الشخص الanxious ده بيقول I am not okay، الطرف التاني هو اللي أوكي، فأنا لازم أفضل إيه، متعلق بيه ودايمًا أطلب منه، دايمًا أطلب منه. طبعًا الشكل ده من العلاقات بيبقى علاقات مرهقة جدًا، مُتعبة جدًا، وبعد شوية الطرف التاني بيحس إن هو انهار، إدّى كل ما عنده وداخل في دايرة من الخناقات والمشاكل، وبعدين الحب، وبعدين المشاكل، وبعدين الغيرة، وبعدين مشاعر ups and downs، ups and downs يعني roller coaster طالع نازل، فالطرف التاني غالبًا بيقول أنا مش قادر أكمّل بالشكل ده، وبياخد بعضه وبيمشي وتنتهي العلاقة بالطريقة دي، لإن ما حدش يقدر يقعد في علاقة مرهقة بالشكل ده لفترات طويلة. فالطرف الanxious أو القلوق ده ما بيعرفش يregulate مشاعره بنفسه، هو محتاج حد آخر يساعده على إن هو يشعر بالسعادة والاهتمام وكده، لازم يكون في طرف آخر وإلا ينهار تمامًا. ده طب النوع التاني من الinsecure العكس تمامًا، اللي هو بنسميه dismissal avoidance، يعني أنا مش متجنب، يتجنب الطرف الآخر على الإطلاق، مش عايز يكون مع الطرف الآخر، ده بقى على النقيض تمامًا من الشخصية القلوقة، الشخصية المتجنبة على النقيض تمامًا من الشخصية القلوقة. الناس بقى اللي هم اللي عندهم الavoidance ده أو التجنب ده، ويكون وهو صغير فقد الثقة في باباه أو مامته أو الcaregiver إنهم يدّوا له احتياجاته واهتمام احتياجاته الأساسية ويهتموا بيه بالطريقة الصحية. يعني ممكن يكون الطرف اللي هو الأب والأم مثلًا كانوا خناقات جامدة أو ب ي ي يأذوه مثلًا، يقول لهم أنا اتعورت فيضربوه أكتر، عارفين مثلًا واحدة ابنها تاه منها في المول فبتدوّر عليه، بتدوّر عليه وعمّالة تعيط، أول ما ابنها جه وظهر راحت ضرباه بالقلم حتّة، طب هو أصلًا كان خايف ومرعوب وأنتِ لوحده، أول ما شافته راحت ضرباه بالقلم، فبدل ما تكون مصدر الأمان ليها وجاية عليها يجري خايف، راحت مدّية له قلم قدّام الناس ويعني فالنوع ده من العلاقات وهو طفل صغير لمّا بيكبر بيكون يتجنب الآخرين، هو اتعوّد من وهو صغير إنه مش محتاج حد، عمل حوالين نَفْسه كده إيه، سياج fence كده، أنا هاخد بالي من نَفْسي، ما أقدرش أطمئن لبابا أو ماما أو الناس اللي حواليّا إنهم يدّوني احتياجاتي، فأنا ح ح ح ح أقوم بمهمتي مع نَفْسي إن أنا آخد بالي من نَفْسي ومن احتياجاتي. فالعقلية اللي بيفكّر بيها I am okay the other person is not okay، فأنا كويس وأقدر أعتمد على نفسي مش محتاج حد، أنا مش محتاج حد، الناس الآخرين دول مش كويسين، يا إما هو مش ذكي كفاية، يا إما هو عايز منّي حاجة، يا إما هو بيستغلّني، يا إما النهارده ادّاني حاجة بعد ادّيته إيد هيطلب منّي بعد كده دراع، فاللي هو لأ، أنا مش عايزة أدخل في العلاقة دي. الطرف ده اللي هو الناس المتجنبين دول بيبقوا على عكس القلوقين، بيدخل في العلاقة ببطء شديد جدًا، بيخاف من الcommitment، بيخاف إن هو يرتبط بالشخص الآخر ارتباط قوي، فبيعمل إيه بقى؟ تلاقيه دايمًا متجنب، ويمشي في العلاقة ببطء، خايف من أي commitment. عايز يتطمن إن الطرف التاني ده شخص كويس، وشخص مش بيستغلّه، وشخص مش عايز حاجة منّه، وشخص مش هيتعلّق بيه تعلُّق مرضي، ويفضل بقى إيه، يفكّر في الحاجات دي. طبعًا الشخصية دي المتجنّبة ما بيبيّنش مشاعره، ما يعرفش يبيّنها، ما يعرفش يتكلّم عن مشاعره، هو ما اتعوّدش على ده وهو صغير، فدايمًا تلاقيه في حالة إيه، أنا مش محتاج حد. فلمّا الطرف التاني اللي معاه يقول له: "أنت بارد، أنت ما فيش علاقة، أنا مش باحس إن أنت مهتم بيّا، أنا مش باحس إن أنت عايزني." هو فعلًا ما بيبيّنش ده خالص. فحتى لمّا الطرف التاني يمشي، هو مش عايز يبان إن هو مهتم بيه، هو دايمًا في دماغه من أول ما يدخل العلاقة إن في طرف تاني، إن الطرف التاني ده هيمشي. فمن أول العلاقة خالص وهو بيحاول يشوف إن أنا مش هاعتمد عليك، إن في exit،
إن في يوم من الأيام هتمشي وتسيبني أو أنا هامشي واسيبك، مش عايزة أكمّل في العلاقة دي. الناس دي بتبقى عندها مشكلة رهيبة في الcommitment إن هو يلتزم مع حد، إن هو يدخل في علاقة دائمة مع حد. الشخص ده بيبقى خايف جدًا، جدًا من الالتزام، خايف جدًا، جدًا من الارتباط، لإن هو مش متعوّد على إنه يرتبط بالآخرين. فبتبقى دايمًا علاقة إيه، يزُق الناس التانية بعيد. وعشان كده الناس دي هم جواهم من جواهم هو محتاج الطرف التاني، زي ما هو كان طفل صغير هو محتاج باباه ومامته، محتاج الcare giver، محتاج يكون في علاقة. بس بعد ما بيدخل في العلاقة فجأة يقول لأ، جايز الشخص التاني ده هيأذيني، جايز الشخص التاني ده هيطلب مني حاجة، يعني أنا مش عايز أدخل في العلاقة دي. فتلاقيهم في أول العلاقة لمّا ييجي يتعرّف على حد تلاقيه لطيف وظريف ويخرجوا ويتفسحوا ويجيب لها هدايا وكل حاجة بطريقة لطيفة. وبعدين أول ما يبتدي يشوف كده في الأفق بدأ يلوح إن الشخص التاني هيرتبط بيه وهيقرّب منه، يجري بقى، ياخد بعضه ويا فتيت الناحية التانية. هو مش عايز يرتبط معاه ارتباط وثيق، بيخاف جدًا، جدًا، جدًا. I am okay you are not okay. وبالتالي الشخصيات اللي من النوع ده بتخسر العلاقات مع الأشخاص الآخرين، لإن هم عندهم مشكلة إن هو يقرّب، يعني بيبقوا ماشيين مع أول ما يبتدي يحس إن هيحصل بقى تعلُّق بالآخر، يبتدي هو يجري ويروح الناحية التانية تمامًا. وبالتالي الأشخاص اللي معاهم بينصرفوا عنهم وبيسيبوهم. هو الشخص ده اتعوّد من وهو صغير على الself soothing، هو بيعرف إزاي يregulate مشاعره لوحده. فتلاقيهم بقى إيه، يدخل في صداقات أخرى، يطلع من علاقة يدخل في علاقة تانية، وبعدين بعد شوية تطلع من علاقة تانية يدخل في علاقة تالتة، أو يدخل بقى في الفيديو جيمز، أو يشرب سجاير، يشرب مخدرات، ممكن يدخل في إدمان. المهم أي حاجة أعملها علشان أregulate الfeelings بتاعتي on my own من غير ما أطلب أي احتياجات أو يكون ليّا أي تعلُّق بالطرف الآخر، أي حاجة غير إني أتعلّق ببني آدم تاني في حياتي. ده النوع التاني. النوع التالت من الinsecure بقى هو في النُص بينهم، يعني القلوق بيبقى متعلق بالطرف التاني، والavoidance المتجنب بيبقى م م رافض الشخص التاني وعايز يتجنبه على طول. في بقى في النُص كده اللي هو بيبقى إيه، fearful dismissal، ده شوية من هنا وشوية من هنا، وده أصعبهم، وده 2% فقط من الpopulation. 2% بس هم اللي عندهم الكلكعة دي، بيشغلوها إنها كلكوعة جدًا، جدًا. الشخص ده وهو طفل صغير، الfearful avoidance ده وهو شخص صغير، ما كانش باباه ومامته بيدّوا له الاحتياجات والرعاية بتاعته بشكل يعني consistent. كانوا مرّة يهتمّوا بيه ويدّوا له اهتمام، ومرّة يهملوه تمامًا ويضربوه فهو مش عارف العلاقة مع هو محتاج رعاية الأب والأم، محتاج الطرف التاني، بس مش عارف الطرف التاني هيضربه والّا هيبقى كويس معاه. فبتنشئ العلاقة اللي هي إيه، أنا خايف، أنا دايمًا خايف وقلقان. فبيقول I'm not okay and the other person is not okay، لا أنا كويس ولا الطرف التاني كويس. غير الشخصيات التانية ديّة كان كل واحد منهم بياخد الاهتمام أو الرعاية أو طريقة التعامل مع أبوه وأمه كانت consistent، نفس الstyle. لكن الfearful avoidance ده إن الشخص اللي خايف متجنب وخايف ده بيبقى مش عارف هييجي رد فعل الشخص الآخر إزاي. فده بقى بيفضل ups and downs، فتلاقيه يدخل في العلاقة بقلب لإن هو محتاج الطرف التاني ومحتاج الحب ده، وبعدين فجأة يقول لأ، لأحسن يأذيني، لأحسن يجري فياخد بعضه ويهرب من الطرف التاني ويبعد عنه تمامًا. وبعد شوية يقول إيه ده؟ لأ، بس أنا محتاجه، ده كان بيحبني ده. فيرجع تاني، وبعد شوية لا، لا، لأ، أنا حاسة إنه هيستغلني، فيفضل رايح. المشكلة في الfearful avoidant ده إن هو بيبقى هو نَفْسه متلخبط، هو نَفْسه مش عارف هو عايز إيه. هو عايز يكون مع الطرف التاني والّا مش عايز، عايز يكون يخُش في علاقة والّا مش عايز، فبيفضل دايمًا ups and downs، والعلاقة معاه بتبقى طبعًا مرهقة ومُتعبة ومؤذية، لإن ما فيش حاجة أقدر إن أنا أعرف أنت هتعمل إيه الخطوة اللي بعدها. النوع ده من الfearful avoidance طبعًا بيأذي نَفْسه أذية كبيرة جدًا، وبيأذي الآخرين اللي حواليه، وبيبقى عنده اعتمادية على الآخر، وفي نَفْس الوقت هروب من الآخر. والنوع ده من الشخصية الأفضل تجنُّبه تمامًا. ال4 شخصيات اللي أنا قُلتها لكم اللي هي الsecure الإنسان المطمئن، أو الanxious القلوق، أو الavoidance اللي هو dismissal avoidance بيتجنب، أو الfearful avoidance اللي هو بيخاف بس إيه، بيخاف أوي ومحتاج الطرف التاني بس بيتجنبه. ال4 دول ممكن يتغيّروا، لإن أنت لمّا يكون عندك درجة وعي كويسة عن نَفْسك ممكن إن أنت تتغيّر.
ده بيحتاج طبعًا علاج ثيرابي أو إن أنت تروح لlife coach لإن الواحد ما بيبقاش مُدرك، ما يعرفش عن نَفْسه حاجات كتير، بيبقى مش عارف أنا أنهو نوع منهم، وممكن أmislabel myself أقول مثلًا والله أنا شكلي كده avoidance وأطلع إن أنا مثلًا anxious أو العكس. ف ف فالواحد ما بيقدرش يعرف نَفْسه إلا لمّا بيروح ل يعني متخصص يقدر إن هو يفهّمه نَفْسه، ويفهّمه طريقة الانجذاب أو الattachment style بتاعه، وبالتالي لمّا أعرف أنا بافكّر إزاي، وإيه المشاعر اللي بتبقى عندي لمّا باكون في علاقة مع الطرف الآخر، أقدر إزاي إن أنا أغيّر ده بحيث إن العلاقات تبقى صحّية وتوصل لنقطة الsecurity بعد كده أو الأمان. الفيديوهات اللي بعد كده هتتكلم عن هذا الموضوع ولكن بدِبْس أكتر لإنه موضوع مهم جدًا، جدًا. اشتركوا في القناة وشيّروا الفيديوهات، وكان معاكم رانيا سلطان Personal and Professional Development Coach. شكرًا ليكم.